هاي ملابس ناي الحلوة وصلت. اوبا، شوفوا بنات، اغلبكم تسالوني منين ملابس ناي. مرات هسه احط لكم، اكو page عندهم شغلات تجنن. هاي شنو؟ هاي مال ناي؟ وين ناي؟ ماما، شلون يسوي البزونه؟ الأولى بمحبتكم، شكرا. باعوا لي هذا ال outfit اللي يخبل، wow. خل اراويكم بعد. وهذا الثاني يجنن، شوفوا. عمري الجمال، اني عمري يخبل، يجنن. الاصفر يجنن عليها. عمري عمري، باعوا، فعلا كلش حلوات وال quality مالتهم يجنن. بعد خل اراويكم. وهذا قماشة مخملي يجنن، كلش حلو. وهاي الاشياء ال high neck تجنن على ناي، اي شي برقبة كلش حلو. جمال ال outfit يا عمري، اني اللي يلبس ماروني يجنن، هذا كلش حلو. بنات، وصوا من عندها لانه ال material مالها يجنن وقطعها كلش راقية. جمال هالجاكيت يمه، فدوة فدوة. قمصلة تجنن، كلش حلوة، wow.